السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا نرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو سيزيام اني دو بريمير من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون العنوان ديالو هو لو جلوب ديال لونيتي 1 لا باج 23. إذا كما تتشوفوا عندنا في هذا الدرس هذا ديال لا ليكتور ديكسيون عندنا فيه العنوان ديال هذا النص هذا هو لو جلوب دير ان بويم دو فاسون اكسبريسيف. إذا غادي نحاولوا نقراو هاد البويم هادي وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون اللي غادي يجيو من بعد إن شاء الله. لو جلوب offrons le globe aux enfants au moins pour une journée, donnons-leur afin qu'ils en jouent comme d'un ballon multicolore, pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles. Offrons le globe aux enfants, donnons-leur comme une pomme énorme, comme une boule de pain toute chaude, qu'une journée au moins ils puissent manger à leur faim. Offrons le globe aux enfants. Qu'une journée au moins le globe apprenne la camaraderie. Les enfants prendront de nos mains le globe et lui en planteront des arbres immortels. إذا كما شفتوا هذه واحد لو جلوب ولا واحد البويم ديال حكمة لو طون دي سوريز جاية من واحد تان بويت ترك، واحد الشاعر تركي. إذا غادي نجاوبو على لي كيسيون. بالنسبة لو جلوب هنا تيقصدو بها هي ديك الكرة الأرضية كما شفتو، ملتي كولور يعني بليزيور كولور، و إيمورتيل هو شي واحد اللي متيموتش كاع. إذا بالنسبة نشوفو السؤال الأول في جو ديكوفر لو بويم، قالك أوبسيرف ليماج كو ريبريزونت تيل، شنو تتمثل لينا داك ليماج هاذيك. إذا نكتبو elle représente le globe terrestre. إذا تتمثل لينا الكرة الأرضية. السؤال الثاني quel est le titre du poème et qui en est l'auteur، شكون هو لو تيتر وشكون هو الكاتب. إذا لو globe لو تيتر هو لو globe و l'auteur ولا الكاتب هو ان حكمة. إذا حكمة هو الكاتب ولا هو الشاعر. إذا بالنسبة للتخوازيام كيسيون قالك دو كيل ليفغ إتيل إكستخي، من أين ليفغ مقتطف هذا النص هذا ولا. إذا مقتطف من لو طون دي سوريز، إذا مأخوذ من واحد الكتاب اللي سميتو لو طون دي سوريز. نمشيو للسؤال الرابع في جيكوت إي جو كومبخون. كو دوا-t-on offrir aux enfants، شنو que doit-on offrir aux enfants. Le poète demande qu'on offre le globe aux enfants. بالنسبة للسؤال الخامس قالك dans les trois premières lignes l'auteur compare le globe à un objet. شنو هو قالك في لي بروميير لين l'auteur قارن بين لو globe وواحد لوبجي. شنو هو هاد لوبجي هذا. إذا il compare le globe à un ballon, à une pomme et à une boule de pain. إذا نقارنوه بثلاثة ديال الحوايج، مع القلوب مع بالون ببوم وبواحد بول دو بان. نمشيو للسؤال السادس قالك كو فون ابروندر لي زونفون او غلوب، شنو غادي يبغاو يفهموا من هاد لو غلوب هادي. ils vont lui apprendre la camaraderie. إذا ils vont lui apprendre la camaraderie. بالنسبة للسؤال السابع قالك comment appelle-t-on les lignes de ce texte، شنو تيتسموا هاد les lignes de ce texte. إذا les lignes de ce texte ولا les lignes d'un poème s'appellent des vers، تيتسموا les vers. les lignes ديال البويم تيتسموا des vers. السؤال 8 قالك de combien de lignes est-il formé، شحال من ligne مكونة هاد البويم هادي. إذا شحال كاينين 11 vers. إذا il est formé de 11 vers ولا de 11 lignes. السؤال 9 قالك dans le poème souligne de couleurs différentes les mots qui se répètent le plus souvent. إذا أنا ما نحاولش نسطر لكم تما في النص، أنا غنحاول نكتبهم لكم تما نتوما تحاولوا تسطروا عليهم. إذا بالنسبة لي mots qui se répètent sont عندنا offrant و donnant و enfant و globe. إذا هادو هما الكلمات اللي تيتعاودوا بزاف. نمشيو للسؤال العاشر قالك ديكوب اون سيلاب. إذا غادي تحاولوا ديروا تحاولوا ديكوبيو اون سيلاب بحال تحاولوا ديروا اليوم بلونتورون. إذا planteront des arbres immortels. إذا تحاولوا ديكوبيو اون سيلاب هادوك لي فيغ. وبالنسبة للسؤال 11 قالك مارك لي بوز، تحاولوا تماركيو لي بوز بحال comme une boule de pain toute chaude. وبالنسبة للسؤال 12 قالك لي اون ريسبكتون لي ليزون اي لي زونشينمون، غادي تحاولوا تحافظوا على لي ليزون بحال donnons leur afin qu'ils en jouent comme d'un ballon multicolore, pour qu'ils jouent en chantant parmi les étoiles.
إذا هادو هما الأسئلة اللي كانوا عندنا في هاد dire un poème de façon expressive اللي كان عندنا العنوان ديالها هو le globe. نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان، نتمنى لكم التوفيق، شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء، لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درجة جديد من الدروج اللي تنقدموا في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.